السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك عليكم ونصوم ونفطر على خير. اليوم ماشيين وين؟ المطعم السوداني بمدينة الرباط. إخواننا مطعم روعة. إخواننا هنا شارع المجد. إخواننا زي ما شايفين الناس، كل الناس بتعرف شارع المجد، الناس اللي بتجي البيت الأفريقي، الناس اللي ساكنة المنال، الناس اللي بتجي سنك. إخواننا هنا وصلنا لأشهر المأكولات السودانية بالرباط، المطعم السوداني. إخواننا يا سلام، حاجة روعة. وهنا التقينا مع إحدى الشباب القائمين بأمر المطعم، أخونا عجبكو. عندنا في الإفطار عندنا العصيدة بالملاحات السودانية، الكول، الروب، التقلية، عندنا القراصة، عندنا إن شاء الله عندنا هو في العشاء العقاشي والفول والجبنة السودانية، عندنا الشية السودانية، عندنا كل شيء سوداني إن شاء الله في العشاء. وشرفونا إن شاء الله في الرباط خلف شكرا أخونا محمد عجبكو على الإبداع اللي عملتوه في مدينة الرباط. الناس يا إخواننا أي شخص عايز أكل سوداني إخواننا يجينا في المنال، حي الأمل، حدا شارع المجد. الكل بتعرف شارع المجد. إخواننا حدا التكوين المهني يعقوب المنصور. الناس تبقى كتار إخواننا وتجي تذوق أحلى أكل سوداني وأحلى مذاق. أبقى كتار إخواننا، أبقى كتار عشان تاكلوا الحاجات السودانية. والناس دي شغالين في رمضان يا إخوان، الناس شغالة في رمضان، كل الناس تجي تاخذ الفطور تاخذ العشاء من أخواننا مصطفى وأخونا محمد عجبكو. ونتمنى الناس تجي تدعم أخواننا، كل الدعم لهم. و